السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل بندانة بغرزة الجراني، سهلة وبسيطة جدا للمبتدئات وفي نفس الوقت شكلها حلو جدا وشيك. النهاردة هنبدأ طبعا نعمل البندانة بتاعتنا. البندانة بنعملها في البداية بمجموعة من السلاسل. هنستخدم مع بعض خيط متوسط السمك، وهستخدم معاه إبرة رقم 3.5 ملم. وطبعا استخدمي الإبرة اللي عندك، استخدمي نوع الخيط اللي عندك بأي سمك بأي نوع بأي لون بأي شكل. طبعا استخدمي كل الخيوط اللي عندك والإبرة اللي عندك، ما بحددلكيش إبرة معينة ولا سمك خيط معين ولا نوع معين. الخامات المتوفرة عندك تقدري تستخدميها في الطريقة بتاعة البندانة بتاعتنا. هنبدأ طبعا في البداية عشان نحدد مقاس البندانة. مقاس البندانة بتكون هي مقاس دوران الراس بتاعة الطفلة او البنوتة او طبعا الانسة، ايا كان بقى سن الشخص اللي هنعمله البندانة اللي تلم الشعر بتاعنا ده. بنعمل الدوران، بنقيس الدوران بالمتر بتاعنا او حتى من غير متر لو ما عندكيش متر. بتعملي مجموعة سلاسل البداية بعدد زوجي من الغرز، يعني السلاسل بتاعتنا تكون عددها زوجي ما يكونش عدد فردي علشان نشتغل بيها في غرزة الجراني. عدد السلاسل بتكون على قد دوران الراس من فوق الجبين، يعني من عند فوق الحواجب من عند الجبين لأسفل منطقة في الراس اللي هي في خلف الراس. هنبدأ نعمل مجموعة من السلاسل. هسيب مسافة من الخيط وهلف الحلقة على الهوا بالشكل ده. هدخل فيها وألف الخيط واخرج منها واشد الخيط واقفل عقدة البداية، وهعمل مجموعة من السلاسل ايا كان بقى عددها، انا مش هحدد لها عدد بس المهم ان هي في النهاية تكون عدد زوجي. هعمل مجموعة من السلاسل وهقول لكم في النهاية عددها قد ايه علشان نشوف المقاس اللي احنا هنشتغله النهاردة للبندانة. بس انا مش هحدد لكم بردك مقاس معين، انا بس هقول لكم عدد السلاسل اللي انا اشتغلت بيه، لان طبعا هي المفروض تعملوها بالمقاسات اللي انتوا حابينها. هعمل مجموعة السلاسل بتاعتي وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت، اشتغلت 60 سلسلة زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هنقفل السلاسل بتاعتنا كلها ونعدل طبعا السلسلة بتاعتنا. في اول سلسلة احنا ارتفعناها بغرزة منزلقة علشان نقفل الدايرة بتاعتنا. في المرحلة دي هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهشتغل على كل غرزة سلسلة هشتغل عليها غرزة حشو. هندخل طبعا في كل الفراغات اللي تقابلنا واشتغل 60 غرزة حشو. فوق كل سلسلة هشتغل غرزة حشو بالشكل دوت لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله ب60 غرزة حشو فوق 60 غرزة سلسلة. زي ما احنا شايفين الراوند بتاعنا الاول بدخل في الفراغ بتاعي حرف الفي بتاع السلسلة والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الابرة، الف الخيط واخرج منهم. اصبح كده معايا غرزة حشو. بكمل كل الفراغات الموجودة عندي ب60 سلسلة فوقيها 60 غرزة حشو حتى اخلص طبعا او اصل الى نهاية الراوند بتاعي. هكمل بنفس الطريقة 60 غرزة حشو فوق 60 سلسلة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اشتغلت 60 غرزة حشو فوق 60 غرزة زيهم فوق 60 سلسلة. في نهاية الراوند طبعا انا بقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو ارتفعتها. وفي المرحلة دي هبدأ أسس غرزة الجراني بتاعتي. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 غرزة سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة. وبعد كده تاني هلف الخيط على الإبرة وأدخل في نفس الفراغ اللي أنا ارتفعت منه، هعمل كمان 2 عمود بلفة. 1 في نفس الفراغ تاني، 2. مش هاخد أي سلاسل من فوق، هلف الخيط وهسيب 2 من فراغ من تحت، 1 2 مش هشتغل فيهم. وفي رقم 3 هدخل وهشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 عمود بلفة في نفس الفراغ بالشكل دوت. مش هاخد اي سلاسل من فوق، هلف الخيط على الابرة وهسيب من تحت 1 2 فراغ. وفي رقم 3 هدخل وهشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 في نفس الفراغ او في نفس الغرزة. وهكذا زي ما احنا شايفين بدأنا نكون الراوند بتاعنا اللي هو بغرزة الجراني. مش هناخد سلاسل من فوق،
هلف الخيط على الإبرة واسيب من تحت فراغ 2، وفي رقم 3 هدخل وهشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. ونكرر، هلف الخيط على الإبرة اسيب 2 فراغ من تحت، وفي رقم 3 هدخل واعمل 3 عمود بلفة. 1 2 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. بكمل طبعا الراوند بتاعي بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لبداية الراوند، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص خلصت الراوند بتاعي. زي ما اتفقنا ان انا بشغل بفوت 2 سلسلة من تحت، وفي تالت سلسلة بشتغل 3 عمود بلفة، وما باخدش اي سلاسل من فوق مسافة. احنا زي ما احنا شايفين انا بكمل شغلي على طول مباشرة. في اخر طبعا الفراغ دوت اشتغلت اخر 3 عمود بلفة، بقى معايا فراغين مش هشتغل فيهم خلاص. هروح في تالت سلسلة ارتفاع ارتفعتها في اول عمود طبعا، واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. كده نكون خلاص قفلنا الراوند بتاعنا. في الراوند الجديد هرتفع 3 سلسلة. في حل من يعني في طريقتين نشتغل بيهم في بداية السطر ده. اما ان انا ارتفع من نفس المكان، احنا المفروض هنشتغل فوق الفراغات، فاما ان انا ارتفع من نفس المكان، وزي ما انتم شايفين ان المكان اللي انا برتفع منه فوقيه فوق عمود بلفة، وانا مش عايزه اشتغل فوق الاعمده، انا عايزه اشتغل فوق الفراغات. فعندك حل من اتنين، يا ترتفعي 3 سلسله 1 2 3 وتروحي تشتغلي، وطبعا هيبقى اول عمود بلفة في الفراغ ده، وتروحي تشتغلي في الفراغ اللي قبل اللي هو في الناحيه العكسيه. يعني ما بتشتغليش في الفراغ ده، بتروحي تشتغلي اول فراغ في الفراغ اللي في الظهر ده، تشتغلي 2 عمود بلفة كمان. ادي 1 2. فدي طريقة نكون بدأنا نشتغل فيها في أول فراغ، ان احنا جينا اشتغلنا فيه بالظهر كده، رجعنا بظهرنا واشتغلنا في الفراغ اللي هي قبل الشغل بتاعنا. والطريقة التانية ان من نفس المكان اللي انا واقفة فيه اهو، علشان اروح للفراغ اللي هشتغل فيه دوت، لو عايزة اشتغل بشكل طبيعي بمشي فوق كل غرزة تقابلني بغرزة منزلقة لغاية ما اوصل للفراغ بتاعي وابدأ اشتغل فيه. يبقى احنا كده قدامنا طريقتين، يا اما هرتفع من نفس المكان اللي انا فيه وهاجي هلف يعني بالظهر واشتغل في الفراغ اللي في القبل ده، يا اما همشي بمنزلقه فوق الاعمده لغايه ما اوصل للفراغ واشتغل فيه. الراوند بتاعنا دوت هنشتغل ازاي؟ هنرتفع 3 سلسله، وهيكون اول عمود بلفه موجود معايا في الفراغ، وداخل طبعا كل فراغ بشتغل 3 عمود بلفه، يبقى فاضل لي منهم 2. ادي 1 2. وهكذا مش هياخد اي سلاسل، هروح مباشرة للفراغ اللي بعده واشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. وهكذا طبعا الراوند بتاعي كله بدون اي سلاسل من فوق، بلف الخيط على طول وادخل في الفراغ اللي بعده من تحت واشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. تاني سطر من غرزة الجيراني بتاعتنا بدأ يبان اهو. بكمل الراوند بتاعي كله، ما باخدش سلاسل من فوق، بلف الخيط على الابر وادخل على طول في الفراغ اللي تحت، اشتغل في كل فراغ 3 عمود بلفة. هكمل السطر ده بنفس الطريقة 3 عمود بلفة في كل فراغ، وبعد كده في نهاية الراوند هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعناها. وزي ما قلت لكم هشتغل كمان سطر بنفس الطريقة، تبدأوها في الفراغ اللي هو على اليمين اوكي مفيش مشكلة، تبدأوها في الفراغ اللي على الشمال، يبقى هتمشوا بمنزلقة لغاية ما توصلوا للفراغ. ايا كانت الطريقة اختاري الطريقة اللي تريحك. هكمل السطر دوت وكمان فوقيه سطر، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت الراوند اللي فات، وكمان عملت راوند كمان تالت، سطر تالت، وبالشكل البندانة بتاعتي اهو. مش باقي معانا غير سطر اللي هو هنعمله بغرزة الحشو زي ما بدأنا السطر اللي عملناه بغرزة الحشو. في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعتها هقفل بغرزة منزلقة، وهرتفع سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، وهبدأ اشتغل غرز حشو على كل غرزة حشو. يعني كل غرزة حشو تقابلني هشتغل فوقيها غرزة حشو، يعني كل الثلاث اعمدة دول هشتغل فوقيهم حشو. السلسلة اللي ارتفعناها هعتبرها اول غرزة، ودي كده 1 ودي رقم 3. يعني هشتغل على كل غرزة حشو غرزة سوري، كل غرزة عمود بلفة غرزة حشو. كده 1 2
3 ونروح للي بعدهم 1 2 3 وهروح للي بعدهم، وهكذا بمشي بغرزة حشو فوق كل الغرز الموجودة عندي على الراوند او في السطر اللي انا اشتغلته لتحت، لغاية طبعا ما اخلص عدد الغرز. في النهاية هنوصل تاني يكون معايا 60 غرزة حشو. هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة ان انا اشتغل غرزة حشو على كل غرزة من كل فراغ من الفراغات الموجودة قدامي، يعني على كل عمود بلفة بشتغل غرزة حشو، واحنا معانا 3 زي ما احنا شايفين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده اشتغلت اخر سطر عندي في البندانة واخر حاجة عندنا. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة احنا ارتفعناها بالشكل ده. بعد كده طبعا بسيب مسافة من الخيط وبقص الخيط بتاعي، وبعد كده بخفيه بإبرة التنظيف طرف الخيط بتاعي في الشغل. بالطريقة دي بتكون البندانة بتاعتنا، ده بيكون شكلها زي ما احنا شايفين. طبعا بنزينها بفيونكة، بنزينها بوردة بالشكل دوت. ايا كان بقى طريقة التزيين او الديكور اللي انت حباها مفيش مشكلة، ممكن تسيبيها سادة، ممكن تزينيها بوردة، ممكن تزينيها بفيونكة، بتوكة، بأي حاجة عندك. يعني ممكن توكة قديمة او اي اكسسوري قديم بتلزقيه على البندانة بالشكل ده. بتكون البندانة بتاعتنا سهلة وبسيطة وفي منتهى الشياكة. حابة تعمليها ليكي، تعمليها لبنتك، تعملي بيها مشروع لربات والبنات، ربات البيوت والبنات اللي بيحبوا طبعا يعملوا دخل وهم موجودين في البيت، بيعملوا من شغل الكروشيه شغل جميل جدا زي ما احنا شايفين، وبيوزعوه على محلات الاكسسوري، على المعارض الخاصة بالاكسسوري او التوك. بالطريقة دي تقدري تعملي لنفسك مشروع حلو، وفي نفس الوقت تكاليفه بسيطة وعلى قد ايديكي، ومن غير كمان ما تتحركي وتخرجي وتروحي وتيجي في وسط الناس. دي كانت فكرة النهاردة، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.